السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ جيناكم فيديو جديد عن Clash of Clans. صارت تغيرات بالقرية، اللي هي البيجا صار level 3، مثل ما تشوفون level 3 والشكل اسود جنن حلو. طورت المنطاد level 5. هذه التغييرات اللي صارت. بس اليوم هجمة عن بيجا level 3، هجمة ممتازة وجميلة. هسه مشروبات 2 تسريع و1 انعاش، والجنود تشوفون 8 بيجا. هسه نبحث لنا على قرية معاكم. هاي استراتيجية جدا كلفتني، يعني كلفتني 300، والله ما حفظتها، حفظت الرقم. خلينا نبحث عن شخص يستاهل نهجم عليه هذه الاستراتيجية الجميلة. نبحث أكثر. يعني مثل ما تشوفون level 3، level 3 دائما أقوياء. هسه نبحث. لا، لازم نتعلم كيف أقطع بال ولا معي قطع بالفيديو، يعني قطع مثلا بحثت ورا ثانية أرجع لكم. عندي ربع ساعة تقريبا هيك نهجم عليها. أكيد إيه نهجم، بس نبحث عن واحد أكثر استراتيجية، يعني تستاهل. هاي level 8 تستاهل جدا، تستاهل، عن قرية جدا قوية. ندامة على ذيك القرية راحت. واحد أكثر. لا لا، ابحث. لا، انت أكثر شي تحبونه حماس، يعني قرية قوية جدا وندمرها بهذول الجنود. بس أنا كثير برا شوف تصاميم والمخترعين. لا ولا أنت. قرية قوية جدا أرحبها، تستاهل هذا الهجوم. نبحث أكثر. لا، إذا قلت 160 الإكسير ما راح نستفاد من عنده، لأنها استراتيجية مكلفة. الإكسير هلا هلا هلا، والله أكيد أهجم عليك. واللي هي هجمتنا 1 2 3 4. شوف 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 شوف، ضربة واحدة بيدمر. الله كثير تمام لما يضربون. والله بس هلا راحت طولة، كان صار خير. حلو حلو، موارد تستاهل. 300 300. الله حلو حلو حلو، خلصنا القرية. هذا منيحة، ما احتاج نستخدم قبل ما كنا عشان ندمر هذا المصانع. مات بيجا واحد مات. والله نحط لهم هنا تسريع. ورحتوا. لا لا لا، قدم قدم، لا لا لا، هذا ما حبيته. حلو حلو شوي. ملك ولا طاقته. كمل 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 كمل. حلو حلو حلو، ضربة واحدة حيدمروها. هاي حلو حلو، كملوا كمل كمل. ملك نستخدم طاقته. حلو حلو حلو، دمرنا نص القرية، أخذناها كاملة. شوف هذا. Air defense. عمره دقيقة. والله استراتيجية خرافية، بس تكلف الإكسير. حرب الكلانات تفيد جدا مفيدة. مثل ما تشوفون 377 gold و387 الإكسير، 23 كاس، و100% حصلناها. هاي كانت حلقة اليوم، إن شاء الله تعجبكم، إن شاء الله حصل دعم أكثر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.